اللي ما هو ليك يعيك، الطول ولا تقصر، الحاجة اللي ماشي تاعك اكيد راح تروح من يدك. نروحوا نحكي لكم قصتي وحكايتي كيفاش تحاوست من دار الشيخ. اروحوا معايا. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم غالياتي حبيباتي مشتركاتي العزيزات. فرحت بزاف في الفيديو الماضي اللي وريت لكم فيه الدار جديدة، وريت لكم كيفاش جيت نقيتها وجبت شوية دوزان. تخيلوا صديقاتي، انا رحت جبت الكاميون وجبت الخدامين، وانا اللي هبطت الدوزان وانا اللي عاود طلعتهم مع الخدامين. للاسف كنا لازم نخرجوا في هذاك النهار. نحكي لكم الحكاية كيفاش صرات، وحكوا وقولوا لي الى انا غلطه ولا مانيش غلطه ولا الشح فيا. المهم جيت وريت لكم les détails تاع الدار جديدة، ما قدرتش نقيها مليح مليح باش نجيب الدوزان، مسحت برك à peu près، مسحت الصالون لاننا كنا تقريبا محاوزين من الدار القديمة ولازم نخرجوا. المهم جيت نقيتها. الغدوه من ذاك الصباح عاودت رحت جبت كاميون، انا وحدي رحت جبت كاميون خاطر كان راجلي راح يلحق جوية 12 وكنا لازم نخرجوا قبل الزوج تاع العشية. لا حول ولا قوة الا بالله، الله المستعان. ادعوا لي معاكم، ادعوا لي حبيباتي، ادعوا لي غالياتي، ادعوا لي مشتركاتي العزيزات. دعوه في ظهر الغيب راح يتقبلها ربي ان شاء الله. المهم خرجت على 9، رحت بعت سلسلتي لاني كنت محتاجه دراهم والرحلة ليها بزاف دراهم. خرجت بعت سلسلتي، جابت لي، بعت الخيط فقط، ما بعتش ال médaille. اضطريت ندير هكذا لاني لازم، عندي مصاريف نديرهم. تقولوا لي الزوج ثاني عنده مسكين مصاريف واحد اخرين. المهم بعت سلسلتي وجيت فرحانة بهذوك الدراهم، جبت كاميون وبديت نهبط انا وولادي في الحوايج. بدينا بالخفاف بالخفاف ومن بعد لحقنا حتى نهبطنا المطارح وهبطنا l'aspirateur، الا ال machine à laver اللي ما كنتش هبطتها. حتى عاودت commandit زوج خدامين واحد اخرين مع كاميون واحد اخر وجاوني وهبطوا معايا من troisième étage، ومن بعدك رحنا للمنزل الجديد وعاودوا طلعوه هما ثاني. كان الزوج ومع اثنين خدامين واحد اخرين جاو مع كاميون واحد اخر، déjà بداو يطلعوا. حنا هذه الدار في sixième étage، بداو يطلعوا وكانت l'ascenseur حابسه هذاك النهار. المهم كانوا زوج خدامين مساكن يطلعوا لل troisième، ومن بعد هذوك اللي جبتهم انا كنت معاهم في الدار الاخرى يطلعوا من troisième حتى لل sixième étage، لل cinquième. بعدك ال cinquième كنت انا وذراري نطلعوا بشوية بشوية الا الحاجات ثقال. كثر خيرهم ربي صح يعطيهم صحتهم هذوك الرجالة خدامين. لكن والله غير تاسفت. صح انا ما كنتش حاسه انه الراجل كي يروح يخدم، تقول لك راجلي يخدم ويهمبر وكلش ويجيب لي القضيان. انا راجلي يخدم صح خدمة متعبة ويغيظني، لكن هذو كي شفتهم كيفاش يخدموا مساكن العرق تعبانين، واعمال شاقه، vraiment اعمال شاقه انك تطلعي الحوايج ثقال كيما la machine à laver هذه ثقيلة بزاف. الحمد لله قلت لكم دخلنا لدارنا جوايه الزوج. اول حاجة حطينا البونك تاعنا semi برك، حطينا فوق المطرح فرشنا درا، حطينا ذراري canapé تاعهم، توضينا صلينا الظهر وتكسلنا. انا ما كليت والو، ما قدرت ناكل حتى حاجة. دراري جاب لهم خبز وفرماج، جاب الخبز والفرماج هو، وجاب لهم بيتزا couvert، والله ما شفت حاجة كلاوها. والحمد لله تكسلنا vraiment، طحنا KO. ومن بعد خرجت شريت، خرجنا مع العشية. تخيلوا خرجت بلا فريجيدير، بلا cuisinière، بلا طابونه، بلا حتى حاجة، خاطر المنزل اللي كنت ساكنة فيه هو تاع شيخي وعجوزتي. كيما تزوجنا شراولنا. شراولنا cuisinière و frigidaire وكلش. كثر خيرهم على كل حال. Ça fait 13 ans دركا، 13 ans. ومن بعد كي جيت خارجه حشمت نخرج ونخلي لهم ما كاش cuisinière و frigidaire. ومن بعد قلت لها باللي دوك ندير وليدي، قلت لها باللي راني راح نخلي لك la cuisinière. قالت لي ايه يا اخي هذيك، قلت لها يا اخي خدمنا فيها والحمد لله. انا شغل نخسر لها la cuisinière تاعها اللي كانت هي شراتها لوليدها كيما تزوجنا، كيما كانوا يجهزوا له في الدار. قلت لها راني نخلي لك la cuisinière هذه والفريجيدير. قالت لي ايه، ما قالتليش لا لا معليهش وانتوما ما عندكمش. قالت لي ايه. وخرجنا بلا cuisinière و frigidaire. حقيقة ما عندناش دراهم باش نشرو في هذه المرحلة بالذات، ما عندناش دراهم باش نشرو، خاطر الكراء تاع المنزل هذا اللي راهم كاريين راهم مجربين واش معناها تخرجي تكري ويشرطوا فيك انك تخلصي العام. على بالكم كريه تاع 25 وتخلصي العام، شوفوا شحال تخرج. حنا موظفين في زوج، حقيقة ما عندناش la somme هذيك باش نخلصوها، ما عندناش باش نشرو فريجيدير و cuisinière. الله المستعان، ان شاء الله نجيبو facilité اكيد والحمد لله وربي يفرج ان شاء الله. شوفوا même الماء، نحكي لكم ثاني حكاية الماء. كان جبنا ال plombier يخدم لنا باش يركب لنا ال chauffe-bain. تخيلوا شحال ال chauffe-bain ركبوا لنا chauffe-bain وحده مع العيون هذوك تاع ال salle de bain تاع التواليت، ركبهم لنا برك، ركبهم حق يدو مليون. ومن بعدك راح هو والزوج، قال له روحوا نشرو شوية سلعه، شراو حق مليون سلعه، حاجات خفاف، un petit sachet اللي جابوه، ماشي حاجة كبيره، مليون. تصدقوا ولا ما تصدقوش، والله العظيم ما كان عندنا هذيك la somme، كان عندنا مليون واحد حسب لنا حق يدو 200 ولا 300، وحق ما يبرونشي لنا هذاك ال chauffe-bain وكلش. انا ما كنتش مجربه، ماناش عارفين باللي راهم يخدموا les plombiers يخدموا غالي. المهم حق يدو مليون والسلعه خرجت لنا 1,025,000. خلصنا السلعة ومن بعد ما عندناش باش نخلصوا السيد. الحمد لله عيطت لوحده صاحبتي، قلت لها الا كش ما عندك، قالت لي ايه ارواحي بفرح وسرور. كانت قدامي برك تسكن، عطاتني المكتوب اللي كتبو ربي. خلصنا هذاك السيد بالمليون. بصح vraiment كلش غالي، ويزيدك الاسى تاع تعودي خارجه وزعفانه. حنا خرجنا من هذا الدار لانهم عطاونا l'AADL تاعنا، لكن l'AADL تاعنا بعيدة كما وريتها لكم في الفيديو الاول، ما نقدروش نروحوا عندهم. الحمد لله خرجنا بكل اسى، وخرجنا زعفانين وخرجنا حزينين على الطريقة اللي خرجنا بها من المنزل هذاك. ما كناش متوقعين انهم رايحين يقولوا لنا خلونا دارنا في هذه المرحلة، حسب لنا مازال الحال. الحمد لله. دوك نمدلك حليب. خرجنا الحمد لله بايتين في هذيك الدار، ما عندنا فاش نطيبو، ما عندنا طابونه، ما عندنا cuisinière، ما عندنا فريجيدار، ما عندنا حتى حاجة باش نطيبو. خرجنا تعشينا برا، كلينا des sandwichs. والصباح راح الزوج، عندنا ال micro-ondes وعندنا الاله تاع القهوة، طلعنا قهوه، فكرنا باللي ما عندناش سكر. الحمد لله شربنا قهوة sans sucre. ومن بعدك راح جاب الدراري des jus و yaourt و gâteau. الحمد لله جا ال plombier خدمنا. وهذا اليوم الثالث نوضنا صباح، جات العين، درت الماشينه تاعي ركبتها. الحمد لله غسلت لي الماشينه، لكن ما عرفتش باش ندير سلك تاع نشر ننشر فيه. هنا الدار مازالها مسخه، بشوية بشوية كما راكم تشوفوا راني نمسح، كل مرة نعاود نمسح، باش تروح هذاك التراب والحروشه اللي في الارض. لكن ان شاء الله يفرج ربي. ادعوا لي معاكم خياتي، ادعوا لي ادعوا لي ادعوا لي، ننتظر دعواتكم ونصائحكم. قولوا لي نتوما كيفاش تقبلتوا اللي خرجت من دار الشيخ ومن دار العائلة، كيفاش تقبلتوا الخروج تاعكم، ولادكم كيفاش تقبلوا الخروج هذاك، وكيفاش تقبلوا يخلوا دارهم القديمة. قولوا لي اللي مجربين. المهم انتظر دعاءكم، انتظر دعمكم ان شاء الله. ديروا لي like الى حبيتوا، واشتركوا في قناتي باش تدعموني ان شاء الله، راح تكون مصدر دخل ليا. والى اللقاء.